ليس في الصيام رياء. المراد من ذلك الصوم هو عبادة خاصة لله تعالى، ليس فيه رياء. لأن إذا كان الرجل في الصلاة أو يؤدي الزكاة أو يذهب إلى أداء الحج يزور بيت الله تعالى فيمكن فيه رياء، وهو يريد أن يرى الناس. إذا كان يصلي الناس يراءه عدة الناس، وإذا كان يذهب إلى أداء الحج إلى زيارة بيت الله تعالى بيت العتيق يراءه آلاف الناس، آلاف. ولكن إذا كان في حالة الصوم لا يعلم آخر الذي أمامه الذي يجلس معه أم هو في حالة الصوم أو هو مفطر، لأن هذا الشيء بينه وبين الله تعالى. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس في الصيام رياء. وقال الله تبارك وتعالى: الصوم لي وأنا أجزي به، الصوم لي وأنا أجزي به. المراد من ذلك في كل شيء يمكن رياء، ولكن الصوم ليس فيه رياء، لأن الرجل يظمأ وإذا كان في مشكلة في حالة ويريد الشرب والطعام ولكن لا يأكل، وإذا كان في حالة خلوة لا ينظر آخر إلا الله، وإذا كان في غرفة لا ينظره آخر، ولكن هناك كل شيء موجود الذي يحبه ويرغب نفسه، هو لا يريد أن يمد يده وأن يشرب وأن يأكل شيئا قطرة أو لقمة من الطعام. لماذا يعمل هذا العمل؟ فلابتغاء رضوان الله تعالى أو من خوف الله تعالى أو رضوان الله تعالى. فالمراد من ذلك الصوم لي وأنا أجزي به. أيها الإخوة الكرام، وهذا الاستقبال خاص يتزمن من المسلمين عدة أمور، منها التوبة. أول التوبة والإنابة من جميع الذنوب، فالتوبة تتجدد في رمضان حتى يتعرض المؤمن لنفحات الله ورحماته. قال الله تبارك وتعالى: استغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. وعن ابن عمر رضي الله تعالى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: توبوا إلى ربكم فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فيا أيها الإخوة الكرام، الشيء الثاني هو الاهتمام الدعاء في هذا الشهر المبارك، لأن الله تبارك وتعالى في مكان كما بين في سورة البقرة أحكام الصوم، قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. لما ينتهي هذا الأحكام هناك آية قال تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. هذا ملحق بين الأحكام رمضان، ثم بعد ذلك جاء قال تبارك وتعالى: الدعاء سألك عبادي، السؤال مني، إن الله تعالى يحب أن يصل عبده منه، أن يصل عبده. قال تبارك وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. فيا أيها الإخوة الكرام، الشيء الثاني هو اهتمام الدعاء الخاص بالليل وبالنهار، وخاصة في أوقات الليل إذا كان الناس ينامون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا والناس بيام تدخلوا الجنة بالسلام. المراد من ذلك إذا كان الناس ينامون في بيوتهم، كما قال تبارك وتعالى في أهمية هذا العمل ما قل في القرآن المجيد: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا.
وقال تبارك وتعالى وبالأسحار هم يستغفرون. المراد من ذلك في رمضان المبارك الاهتمام بالدعاء في أوقات السحر وفي أوقات الإفطار، لأن المفطر إذا كان يدعو من الله تعالى عند إفطاره عند وقت الإفطار فلا يرد دعاءه. الله يقول الله يقبل دعاءه في أي شيء. وأهمية الدعاء قال النبي صلى الله عليه وسلم الدعاء مخ العبادة، وقال عليه الصلاة والسلام الدعاء هو العبادة، وقال في حديث آخر الدعاء صلاح المؤمن وعماد الدين ونور السماوات والأرض. فلهذا وجب علينا أن نهتم الدعاء في رمضان المبارك. والشيء الثالث أقول لكم أيها الأخوة الكرام، وفي استقبال رمضان يصفي المسلم قلبه من أعلاق الدنيا ويقبل على عبادة الله تعالى بحب وإخبات حتى يشرح الله صدره للإسلام والإيمان. قال تعالى أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربي فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله. الشيء الرابع هو النية الخالص، لأن النية هو مهم جدا، لأن النية هو مهم جدا في الأمور، في جميع الأمور، هو أساس في الأعمال والعقائد والأمور، لأن النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة أو ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. المراد من ذلك أن يصوم الرجل فقط نيته فقط لله تعالى لابتغاء رضوان الله تعالى. هناك اليوم إن شاء الله تعالى نكتفي هذا الكلام لهذا اليوم. أيها الإخوة الكرام، ندعو من الله تبارك وتعالى أن يبلغنا هذا الشهر المبارك. قال النبي صلى الله عليه وسلم لما كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومرضت الجن وغلقت أبواب الدار فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب. وقال عليه الصلاة والسلام وينادي مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله يتقاء من النار وذلك كل ليلة. المراد من ذلك أن الشيطان يكون في السجن، فعلينا سهل أن نعمل عمل الخيرات وأن نجتنب من الذنوب والكبائر. فالرجل الذي هو يدعي أنه مسلم أنه مؤمن ثم يعمل عمل الكبائر والمنكرات والذنوب والخطايا في شهر رمضان، المراد من ذلك إذا كان عدوه في السجن صفدت الشياطين ومرضت الجن كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، ثم بعد ذلك وهو يعمل أعمال كبيرة وهو يعمل أعمال سيئة، المراد من ذلك إن نفسه كان نفسا سيئا أمارة كما قال الله تبارك وتعالى إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. المراد من ذلك الرجل الذي يعمل أعمال الخطية، أعمال الكبيرة، أعمال السيئة، أعمال المنكرات، وإن كان الشيطان في السجن وإن كان الشيطان ليس أمامه فعلينا أن نجتنب من هذا الشيء، فعلينا أن نجتنب من هذه الموقعات. استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.